البارح هذه شغل نحيتها، ركبت واحدة جديدة ونسيت ما رميتهاش، مزيان ماشي معمره بزاف. ناضت طفله بنتي، الله غالب، قال لك يجي القدار تعمل بصار، هزتها ناضت تلعب بها ومن بعد حطتها في فمها شوية هكذا، ناضت تتخبط وتحك في خدودها في السرير. ومن بعد تحضنتها، قلت لها واش بيك بنتي؟ تحك في خدودها في خدي. مع فتحت فمها نلقى داخل ناض لها شغل واحد الحب ونجرح شوية الحب هذاك. فورا ديتها للسبيطار. كي لحقت لثما للطبيبه قالت لي، كي قلت لها واش صرا حكمت راسها، قالت لي ودي، قالت لي القرعة هذيك معمره ولا؟ قلت لها ودي، قلت لها فارغة فيها كمية. قلت لها وشني حطتها في فمها؟ قلت لها يسمى الشيء اللي صرا. قالت لي ودي، قالت لي ما عندهاش بزاف يا ربي 3 ايام، الطفل المسكين شرب ال produit هذا جماعة توفى، الله يرحمه ويصبر مواليه، طير من طيور الجنة. ان شاء الله ربي يشفعه في والديه، ووالديه ربي يعطيهم الصبر. جماعة والله ما هي لعبة، والله ما هي لعبة جماعة، عسوا ولادكم. انا الحمد لله الطفلة ديتها السبيطار، داروا لها les analyses، داروا لها الدواء، داروا لها المهم قاموا بها كما يلزم، الحمد لله هي خرجت من السبيطار. الاولياء خاصة الامهات مع ولادكم يا جماعة، هذا ال produit راه يقتل، ما يدخلش للسبيطار راه يقتل.